مرحبا فيكم. احنا مكملين معكم بمسلسل جارك القريب. انا تانا جوابري، معي الحنان ميلر. بدنا نحكي عن تجربة انك تكون اقلية. طبعا زي ما بتعرفوا اليهود بكل العالم كانوا اقلية، وين ما كانوا. هن حاليا مش اقلية في دولة اسرائيل، هن اغلبية. بس انا حابة اسمع منك الحنان عن تجربة تكون اقلية وكيف اسقاطاتها على الواقع تبع اليهود. احنا تجربة الأقلية احنا حاملينها من 2000 سنة تقريبا، وهي موجودة في الشنطة دايما معنا. يعني هون كمان في إسرائيل حتى كأغلبية لسه ما تعودنا نتصرف أعتقد كأغلبية في هذه البلاد. يعني اليوم اليهود تقريبا 80% من المجتمع الإسرائيلي، فهم أغلبية ساحقة أو أغلبية كبيرة. مزبوط. وفي 20% 21% من العرب فيهم مسيحيين ومسلمين. قصدي كيف ما تعلمنا، يعني اليهودية دائما كل قواعدها وقوانينها الدينية كانت كيف تتصرف كأقلية، يعني كيف تتعامل مع الحاكم، كيف المحاكم تبعك تكون منفصلة. ما طورنا الشريعة اليهودية، ما تطورت قواعد وفرائض دين للحكم. يعني الحاكم هذا إشي ما كان موجود، أو الملك أو الزعيم هذا إشي ما كان موجود. ففي قليل جدا من القواعد. بس سيدنا موسى ابن ميمون الحاخام الكبير العلامة في القرن الثاني عشر هو الوحيد اللي تطرق للموضوع. بس من 800 سنة ما طورنا شريعة يعني للقيام بالحكم كأغلبية. واليوم في إسرائيل في توتر أو يعني صراع بين الدين والدولة، كل واحد بيحاول يسيطر على الحكم أو على المجتمع. وكيف بحب أسمع عن تجربتكم كأقليات في أوروبا، مثلا اليوم في فرنسا، في بريطانيا، في المحلات اللي بتزورها. اليوم تقريبا اليهود نصهم ساكنين هون في إسرائيل، والنص الآخر أو 40% 45% في الولايات المتحدة وفي كندا. فأقلية ضئيلة جدا ساكنة حاليا في أوروبا. في نص مليون يهودي في فرنسا، 200,000 250,000 في بريطانيا، والباقي يعني قليل جدا في ألمانيا. في بعض اليهود من روسيا مهاجرين. الكارثة أو الهولوكوست هو اللي غير الموضوع كليا، يعني في الأربعينيات. التوازن كمان التوازن بين اليهود الغربيين والشرقيين. الإبادة كانت 6 مليون يهود، معظمهم نصهم في بولندا واللي هو أصل عائلتي، وفي شرق أوروبا. فهذا غير كل الموازين، ومعظم اليهود حتى اللي عاشوا بعد الهولوكوست تركوا أوروبا وراحوا سواء على أمريكا أو فيما بعد من 48 على إسرائيل. ولكن الصدمة وتجربة الضحية ظلت معنا في النفسية اليهودية لليوم. مزبوط. أو أنت خلينا نحكي شوي معك. أنت اليوم عايشة طول حياتك وأجدادك كلهم هون عايشين. كيف الشغل في محيط يهودي في تل أبيب؟ تجربة الأقليات زي ما حكيت أنت، يعني وزي ما أي أقلية في العالم بتحسي تجربة مش إيجابية إنك تكون قسم من أقلية. أنا بتوقع إنه كمان أجدادي أجوا لهون بشي فترة، وكمان هن يعني مثلا أنا عندي جدي من جهة هي جزائرية، فبرضه هي أقلية داخل أقلية داخل أقليات مركبة. تجربة كأقلية بتحس بنوع، دائما الأقلية حاسة بنوع من الظلم. فأنا تجربتي هي بتحسنك بنوع من الظلم، بنوع من إنه مش شايفينك في المحيط اللي أنت فيه، نوع من إنه أنت شفاف. احنا بنسميها شكوف. اللغة الكلمة هاي كتير دخلت على اللغة العبرية مؤخرا، فبتحس حالك كثير إنك أنت شفاف. إنه حتى لما كانت اللغة العربية هي لغة رسمية للدولة ما كانتش تشوفها كثير. فواحدة من الشغلات اللي عملنا أنا مع البروفيسور ميل روزنبرغ، عملنا لائحات اللي هي بالكلمات اليهودية العربية اللي فاتت على العبرية، وكيف فاتت مثلا كلمة صبابة. كيف كلمة صبابة هي بالأصل كلمة اللي معناها قمة العشق، كيف صارت كلمة معناها طيب، نعم يعني ممتاز. وكيف إنه أنتوا استعملتوها بهاي الطريقة وإحنا رجعنا استعرنا منكم الاستعمال تبعها. فكتبناهن على لائحات وعلقناهن في كل شنكار، فعلى أساس إنه إحنا نبرز اللغة العربية ونعطيها وجودها في مكان شغلك، في مكان شغلي.
بس كان واحد من المشاريع اللي كثير حلوه، الناس بتوقف تقرا شو مكتوب وتقرا انه شو الرابطه، شو الكونتكست تبعت السياق تبع الكلمات. بس العكس كمان صحيح، يعني في كلمات عبريه كثيره دخلت على لغتكم كثير. عرب الداخل كثير حتى لغتنا. فانا يعني قاعده انا بحرص وانا بحكي معك انه ما ادخلش كلمات في العبري، لانه احنا بسموها لغتنا عربربيت، يعني عربيت عبريت او عربي عبري، اللي هي مكونه من كلمات من العربي بس مع كلمات او مصطلحات كامله، مرات جمل كامله بالعبري. انت زعلانه من التشويش يعني او من لا انا مش زعلانه، بس انا بحس انه في محيطنا العربي مثلا اذا بتيجي بتصادف الناس من القدس او بتصادف الفلسطينيين من الضفه او بتروح بالعالم، فعندهم استهجان للإشي، وانا بحبش انه احنا بنعطاش شرعيه نحكي باللهجه. يعني هاي لغتنا، اللغات هي طبيعتها تتطور زي ما اللغه العبريه تاثرت باللغه العربيه، وفي عندكم كثير كلمات من عندنا بتعكس المجتمع اللي انت عايشه فيه. بالضبط. ففي نوع من عدم الشرعيه، عدم اعطاء شرعيه لقسم من الهويه تبعتك. فهي هذا الشيء بضايقني. هسه انا اللي بحكي معك بحرص اني احكي معك بالعربي كامل، لانه انا بحب الناس اللي في اللغه العربيه في الدول العربيه اذا شافونا كمان يفهموا كل الحكي وما يكونش في شيء لهم مش مفهوم. بس انا حكي بشكل عام مش هيك يعني للي بيتابعنا. شغلك في محيط يهودي علماني جداً. فأنت أقلية مرتين، واحد مرة كإنسانة متدينة، مرة كعربية. مزبوط. ممكن من جهات تانية كمان ما تطرقنا لها. بس أنت يعني فكرتي قبل ما أخذتي هذا الشغل إنه يعني ترددتي قبل ما رحتي تشتغلي في تل أبيب؟ لا صراحة لا. كل دراساتك كانت في جامعات يهودية يعني في إسرائيل. بالضبط. إحنا عايشين هون بطبيعة عيشتنا في إسرائيل، إنه إحنا عايشين نوع من الحياة اللي فيش فيه انقطاع تام. يعني أنا من الفرديس، فأغلب حياتي كانت مثلا في حيفا. احنا محاطين بالقرى اليهوديه حوالينا، فاحنا عندنا لغتنا العبريه كثير عاليه، اعلى من اغلب العرب في الداخل عندنا هون. ما كانش علي غريب. تعلمت في جامعه حيفا اللي هي جامعه عبريه طبعا. بعدين كملت في عمك إزرائيل، كليه يهوديه. اشتغلت كمستشاره تربويه في منطقه في اللد فتره، بعدين انتقلت على الكليه. كان عندي الشيء طبيعي، غير انه انا المعتقدات الداخلية هي كثير منفتحة وليبرالية. ما كانش في عندي مشكلة. المشكلة اللي كانت عندي معهم هي الإسقاطات اللي كانوا يسقطوها علي، إنه أنا مثلا واحدة اللي ممكن تكون رجعية، واحدة اللي جوزها بفرض عليها شغلات. هاي آراء مسبقة يعني إجت من برا، يعني اللي بتجيك من برا، ومرات بدك تضلك تشرحي إنه أنا مش هيك. وهذا محل اللي هي زي ما يعني أنت موجود بموقع الاتهام وأنت مش عامل إشي. يعني انه انت كأنت موقع الاتهام بدك انت تثبت انك مش بهذاك المحل. هذا محل كثير صعب. بس بالشغل انا حابه انه هي بيقولها بالعربي اللي تسين ايش يعني بالعربي، حابه اذكر انه في مكان شغل كثير عززوني. ولما كنت التقي في شخصيات يهوديه عكس تجربتي مع على فكره في الوسط العربي، انه لما كانوا يشوفوا مرأة قوية كانوا يعززوني. هاي مش تجربتي من وسطنا العربي للأسف. لا، هذا حكي اللي احنا النساء العربيات احنا بنتداوله. حتى لما تشتغل مع مدراء في شركات او في محلات، فبتلاقي انه يعني انه انت قوية بس تفرجيناش هذا الجانب تبعك، خليه بالبيت. يعني انه مش يعني مالوش شرعية. بس لما كنت اشتغل في اوساط يهودية كانوا يشوفوا الطاقة اللي عندي ويدعموني. فانا يعني من يوم وفت على شغلي اعطوني مسؤوليه اللي هي اداره وحده كامله. بينما انا كنت في فتره كنت في مدرسه سابقا، كنت مستشاره وكنت اطلب اذن على كل طالب بدي التقي فيه لانه في عنده مشكله وبدي احل له اياها. فللاسف في برضه في هذا الجانب بالموضوع. هو جانب شوي بيوجعني. بس هي قسم من لا، بس من ناحيتي منيح انه في كمان جوانب ايجابيه او مشجعه كمان في تجربة الأقلية وفي تجربتكم أنتم العرب هون في إسرائيل. مزبوط. هاي مش تجربة الجميع، إنه كمان حابة أذكر تجربتي أنا شخصياً، وكمان حابة أذكر إنه إحنا المحيط تبعي هو محيط كتير يساري داعم للسلام. مش كل المحيطات هيك. أكيد. بس منيح إنه في أماكن في إسرائيل يعني كمان فيها هذا النوع الإيجابي. بدناش نعمم طبعا. اكيد دائما في مشاكل. اكيد. مشاكل مش ناقص بالمره. اكيد. اوكي، شكرا كثير لنا على صراحتك في هذا المجال، وان شاء الله نشوفكم اعزائي المشاهدين في الحلقه القادمه من جارك القريب.